السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات الكرام، مرحبا بكم في حلقة جديدة من أخبار إيطاليا. الحلقة ديال اليوم إن شاء الله غنشوف فيها القوانين الجديدة اللي غدير إيطاليا، والفيديو غيكون بهذا الترتيب. إخوان، أولا غنمشيو نشوفوا اللقاء الصحفي اللي دار الكورييري ديلا سيرا، ولقاء مهم جدا مع وزير الصحة الإيطالي سبيرانسا. غنشوفوا شنو قال واشنا هما المشاكل اللي كاينة حاليا في إيطاليا. من بعد غنمشيو نشوفوا القوانين اللي غدير إيطاليا تقريبا، وهذا الشيء غيكون إن شاء الله غدا. كونتي غادي يدير القانون من بعد ما غيمشي للبرلمان في الصباح، وربما تكون كونفيرانس ستامبا، يعني لقاء صحفي اللي غيقول فيه هذا الشيء كامل اللي غيكون منقول في التلفازه، وربما ما يكونش. لذلك غادي نتكلموا عليه، وغنتكلموا كذلك على كيفيه تسريع طلب جنسيه. السؤال البارح جاء في التعاليق وغادي نجاوبوا عليه اليوم ان شاء الله. كاين بزاف د الحوايج اللي مهمات وتقدر تفيد الناس اللي يلاه غدير الطلب والناس اللي دارت الطلب وتعطلت عليها الجنسيه. لذلك شوفوا هذه الفقره، وكذلك غنتكلموا على الفكره اللي جات الحاكم ديال ليغوريا طوتي. يعني فكره يا اخوان اللي نوضت الصداع واحد الدرجه ما تتخيلوش في مواقع التواصل الاجتماعي ولا في التلفازات وحتى في الراديو تكلموا عليها كثير. لذلك غنتكلموا على المواضيع، غنتكلموا كذلك على الحاله الوبائيه. واليوم ان شاء الله غادي نحاول نمشي نشوف جميع البروفينشات ديال ايطاليا اللي سجلت اكثر من 200 حاله اصابه. لذلك جميع البروفينشات ديال ايطاليا غتشوفوهم ديك الساعه. شوفوا البروفينشا ديالكم شحال، ولكن انا غادي نقول لكم غير اللي فيها اكثر من 200 في هذا الشيء في اخر الفيديو بطبيعه الحال. وغنمشيو نشوفوا الحاله الوبائيه في المغرب كالعاده. قبل ما نبدا كنبغي نشكر جميع الناس اللي كتفاعل مع الفيديوهات بلايك وبالتعليق، والناس اللي ما مشاركاش في القناه اشتركوا يا اخوان باش تبقاو توصلوا بجديد اخبار ايطاليا ان شاء الله. فيما يخص اخوان القانون دي بيتشام الجديد اللي صراحه الحكومه الايطاليه كتوجد فيه دابا، بقاو لينا ساعات قليله واخر اجل باش يديروا هذا الدي بيتشام على حسب الصحافه الايطاليه هو يوم الاثنين. لذلك يا اخوان ربما يقدر يكون يوم الاثنين، ربما يقدر يكون حتى الثلاثاء، ولكن تفرقنا ساعات قليله على هذا القانون. اشنا هما هي القوانين اللي اتفقوا عليها في هذا اليومين؟ يعني من البارح يا اخوان هما في اجتماعات مع حكام الجهات، مع رؤساء البلديات، مع اللجنه التقنيه والعلميه. لذلك يا اخوان كاين بزاف القرارات اللي غادي تاخذهم الحكومه. قبل ما نشوفوا هذه القرارات يا اخوان اللي ممكن الحكومه الايطاليه انها تاخذها، نمشيو نشوفوا الوزير سبيرانسا اشنو كيقول واشنا هو هي التحديات اللي عند ايطاليا. في واحد الحوار يا اخوان مع الكورييري ديلا سيرا، وزير سبيرانسا قال بزاف د الحوايج اللي مهمه، غنشوفوهم بسرعه. اول حاجه قال سبيرانسا هو انه الحاله في ايطاليا راه صعيبه بزاف. واخا يعني ايطاليا الحاله ديالها راه من احسن الدول الاوروبيه، يعني راه ما صعيباش بزاف الا قارنا بالدول الاوروبيه اللي مجاوره معانا. وفي نفس الوقت هاد السيمانه اللي دازت، هاد السيمانه اللي سدينا، الارقام ما تضوبلتش كيف ما كانت كتضوبل السيمانات اللي قبل، يعني بحال شويه نزلت. ولكن في نفس الوقت راه كنتكلموا على السبيطارات اللي عامرين بزاف، وهذا الشيء كيشكل مشكل الناس اللي مريضه بالكوفيد، وفي نفس الوقت الناس اللي عندها امراض اخرى. حيت يا اخوان الامراض الاخرى راه ما انقرضاتش، باقا الناس كتمرض بامراض اخرى، خاصها دير فيزيتات، خاصها دير عمليات، وهذا الشيء راه كيشكل عليهم واحد الخطر حتى هما. حيت الا عمروا السبيطارات غير بالناس بالكوفيد، هاد الناس اللي مرض بحوايج اخرين فغنديهم مساكن. والحاجه المهمه اللي قال يا اخوان في هذا اللقاء الصحفي، هو قال بانه عندنا 48 ساعه باش نديروا واحد قوانين جديده اللي تكون اكثر صرامه. حيت على حسب الوزير يا اخوان مازال بزاف الناس كدور، يعني بزاف الناس خارجه وما كتجلسش في الدار. ومن خلال هذا المقال كيطلب من الناس انها تبقى في الدار قدر المستطاع، بنادم ما يخرجش الا كانت شي حاجه اللي هي ملحه. وقال بانه القرار ديال انه يديروا الحجر الصحي غيكون احسن قرار باش نحاولوا نحبسوا الفيروس، مع العلم اننا غنخليوا للمواطنين حريه الخروج من البيت، يعني ما غنبقاوش سادين علينا كيف كنا في شهر 3 وفي شهر 4، وبطبيعه الحال باحترام اوقات اللي غادي تحددها الحكومه. هنا في الكورييري ديال سير كيقولوا غواي بارلاري ديال كوبري فوكو، زعما ما خاصناش ندويو على حظر التجوال، زعما حيت الوزير ما كيحملش هذه الكلمه. ولكن الا نجيو نشوفوا في الواقع، الا الحكومه قالت ما تبقاش تخرج مع الساعه ديال العشيه، راه بطبيعه الحال يا اخوان هذاك راه حظر التجوال، واخا ما غيبغيوش يسميوه حظر التجوال، ولكن في الواقع راه حظر التجوال. وكيف ما شرحت لكم البارح يا اخوان، الموضوع اللي كيقسم ايطاليا على اثنين هو المدرسه، وحتى الوزراء ديال الحكومه الايطاليه راهم مقسومين للجوج. المدرسه يا اخوان هو واحد الموضوع اللي صراحه صعيب، وعلى حساب ما قال وزير سبيرانسا الفكره اللي عند الحكومه حاليا هو انهم ما يقيسوهاش. علاش؟ حيت هي مهمه، ولكن الفكره اللي كاينه هو انهم يديروا قانون جديد ما يقيسوش فيه الناس ديال لازيلو وما يقيسوش فيه الناس ديال الابتدائي، ويعطيو امكانيه لرؤساء الجهات انهم يسدوا لمادية ويسدوا الثانويات. وفي الكلام ديالو كيقول بانه كيف ما دارت الكامبانيا والبوليه اللي سدوا المدارس نهائيا، وحنا كحكومه يعني ما طعناش في هذوك القوانين عند المحكمه الاداريه الطار. علاش؟ حيت فهمنا الحاله الصحيه اللي صعيبه عندهم في هذوك المناطق.
وفي نفس المقال الاخوان كيتكلموا على انه ايونا كوزا سكوتات، يعني من خلال الهضره ديال الوزير كتبين انهم غادي يديروا واحد الكيوزوره دي كونفيني، يعني ما بين الجهات غادي يسدوا الحدود يا اخوان، يعني ما تبقاش تنقل من جهه لجهه الا لا كانت يعني عمل شي حاجه اللي هي ملحه صحه وهاد الشروط اللي راكم عارفينها يا اخوان. وفي نفس الوقت يا اخوان الوزير كيزيد ياكد بانه غادي يدير اجتماع مع اللجنه التقنيه والعلميه مع رئيس الجهه ديال لومبارديا فونتانا ومع السينداكو ديال ميلانو صالا باش يشوفوا القرارات اللي ممكن انها تتخذ بمدينه ميلانو وبجهه لومبارديا، حيت الحاله في هذه المنطقه صعيبه. واخر حاجه تطرق لها الوزير الاخوان هو المساله ديال التحاليل. قال لهم المهم عارف بلا كاين في مشكل في التحاليل، ولكن راه كنديروا بزاف ديال التحاليل حاليا، ما تقدروش تقولنا راه ما كنديروش بزاف. راه البارح مثلا وصلت ايطاليا ل 215,000 تحليله، وفي نفس الوقت قال بلا انه عارف بلا بزاف الناس كتبقى تسنى باش تخرج لها التحليله. وحاليا راه ابتداء من نهار الاثنين يعني من غدا الاطباء ديال العائلات والاطباء ديال الاطفال غيكون بامكانهم انهم يديروا التحليله السريعه التامبوني رابيدو. وقال لهم الهدف ديالنا الحالي هو اننا نوصلوا ل 100,000 تحليله في النهار زايده، يعني حاليا كنديروا 215,000، الهدف ديال ايطاليا هي توصل ل 300 ولا 315. بطبيعه الحال يا اخوان هادشي كله اللي قلناه يخص وزير الصحه. فيما يخص القرارات اللي ممكن انها الحكومه ديرهم فهم كالاتي. كيتكلموا على حظر التجوال كيف ما قلت لكم، واخا ما كيبغيوش يسميوهم حظر التجوال ولكن الصحافه كتسمي الاشياء بمسمياتها. حظر التجوال من 6 ديال العشيه في الطاليان كامل، يعني ملي غتوصل 6 غيتسدوا كاع الريدوات، يعني كاع اللي عندهم نيغوسيوات واي حاجه غتسد مع 6. الناس ما غاديش تبقى تخرج من الدار بطبيعه الحال الا كانت عندك الخدمه، لا كانت عندك مشاكل صحيه، لا كانت عندك شي حاجه اللي هي اورجانسا. واللي غيخرج غادي ترجع لاوتو سيرتيفيكاسيون، يعني دير هذيك الورقه باللي راك خارج منين جاي وفين غادي، الورقه اللي كنا معودين عليها في شهر 3 وفي شهر 4. هادشي اللي قلت لكم دابا راه غيكون ما بين القوانين اللي غيكونوا في الدي بي تي ام الجديد اللي كونتي كيوجد فيه باش يديروا الاثنين في العشيه. وما بين الاشياء يا اخوان هو منع التنقل من بين الجهات، يعني غيسدوا الحدود ديال الجهات. وحاجه اللي ربما بين يا اخوان هو انهم غيسدوا حتى التشينترو كوميرشالي نهار السبت ونهار الاحد. ولكن يا اخوان راه كل شيء كيفكر في راسه. المشكل اللي كاين حالي هو انه لا حكومه باغا تاخذ المسؤوليه ديال القرارات ديالها وكتحاول تعطي المسؤوليه للجهات باش تسد هي التشينترو كوميرشاليات يا اخوان. علاش؟ حيت هاد القرارات ما عندهمش شعبيه كثيره بزاف، لذلك كل واحد كيحاول يتسلم منهم ويعطيهم من الاخر. وهنا كيتكلموا على الحدود ما بين الجهات. الاخوان الحدود ديال ايطاليا راه غتبقى كيف ما هي حاليا، يعني التنقل غيكون ممكن مع العلم انه ايطاليا وزاره الخارجيه قالت لينا ما تسافروش ما تخرجوش من ايطاليا، وربما شي دوله دير الحجر الصحي وتسد عليها الحدود، وهذيك الساعه غتوحلوا ما غتكونش بالاستطاعه ديالنا اننا نرجعوكم لايطاليا. مع العلم ونعاود نزيدكم معلومه اخرى يا اخوان، الناس اللي باغا تسافر للمغرب ايطاليا كتمنع انك تسافر للمغرب الا كنتي من اجل اسباب سياحيه. راه حتى شي واحد ما غيحبسك في الديوانه واخا تكون غادي سياحه، ولكن الا قدر الله الحدود سدات وهذا الشيء راه حتى شي واحد ما عارف، راه ممكن انه ما بين الليله والصباح يا اخوان تنوض واحد الدوله تسد الحدود ديالها. الا تسدوا الحدود الناس اللي مسافره بدون سبب ملح غتلقى مشاكل باش ترجع للطاليان. ما كنقولش لكم ان الحدود غادا تسد، وفي نفس الوقت كنقول لكم حتى شي واحد ما عارف واش الحدود غادا تسد ولا لا، ولكن في نفس الوقت ايطاليا ووزاره الداخليه راه مانعه انك تنقل لدول اخرى بدون سبب. لذلك قبل ما تمشي للمغرب بدون سبب فكر فيها 100,000 تخميمه. والحاجه الاخيره واللي هي الاهم في هذا الشيء كامل هو انهم ريزورسي يعني الموارد الاقتصاديه، الموارد يعني الفلوس اللي هاد الناس غتسد لهم مع السد ديال العشيه، خاصك تعطيهم تعويضات كيف ما عطيتي تعويضات الريستوراسيون والبيران وبزاف القطاعات. حتى هما يا اخوان في الدي بي تي ام الجديد اللي غيديروا غيخصوا لهم واحد الميزانيه ديالهم باش الناس اللي غتضر من هاد القوانين الجديده غيكون عندها التعويض ديجا موجود. موضوع مهم بزاف يا اخوان هو تسريع طلب الجنسيه الايطاليه. هذا السؤال تطرح البارح في التعاليق، وكنذكركم انكم ممكن انكم ديروا اسئله في التعاليق اللي تقدر تعود بالمنفعه العامه على جميع الناس، يعني ما تكونش اسئله اللي هي شخصيه بزاف. لذلك يا اخوان من بين الاشياء اللي هي مهمه، ايطاليا معروف عليها انك تعطل بزاف باش تجاوب على الطلبات ديال الجنسيه الايطاليه، من غير انك خاصك تسنى 10 سنين. كتسنى ديك 10 سنين كدوز كتدفع الطلب ديال الجنسيه وخاصك تسنى واحد 3 سنين اخرى ولا 4 سنين. حاليا على حسب القانون اللي دارت لامورجيزي كتبدل القانون من 4 سنين اللي كان دار سالفيني الى 3 سنين. وهذا القانون يا اخوان دخل فيه غير الناس اللي دفعت الجنسيه الايطاليه من نهار دخل هذا القانون حيز التنفيذ، يعني كنتكلموا على 20 في شهر 10 والى الامام. يعني الى شي واحد دفع في شهر 9 ديال 2020 يعني الشهر هذه راه القانون اللي كيسود عليه هو ديال 4 سنين. لذلك 3 سنين راه غير الناس اللي غيدفعوا من ورا ما تخرج هذا القانون. فحالت ما انه تسنيتي 3 سنين ديالك ولا تسنيتي 4 سنين وما وقع والو وبقيتي كتسنى،
يعني بخلاف الدول الاوروبيه اخرى بحال سويسرا، الانجليز، المانيا كيخرجوا الجنسيه دغيا، ايطاليا كتعطل بزاف. من الاسباب ديال هذا التاخير يا اخوان هو ما كاينش موظفين كثار في الوزاره الداخليه. راه كنهضر معكم انايا في براتو يا اخوان، البريفيتورا ديال براتو خدامه فيها سيده وحده مكلفه بالجنسيات، مكلفه بريكونجورجيمنتو فاميلياري، الا جا شي شخص باغي يتقيد نهار الاول بريميس سوجورنو كيمشي عندهم هما. يعني تخيلوا معايا شخص واحد مكلف مدينه فيها 250 الف واحد، راه يعني كيقتصدوا لواحد الدرجه كبيره بزاف. علاش؟ حيت المهاجرين يا اخوان ما كيصوتوش. كون كنا حنا كمهاجرين كنمشيو نصوتوا وعندنا حق التصويت غادي يديروا لنا موظفين اللي بالقيمه ديالنا، ولكن عارفين ما نقدروش نعاقبهم في الانتخابات، لذلك يقول نعاملهم كيف ما عاملناهم، المهم راه ما عندهم ما يديروا لينا. هذا هو تقريبا بخلاصه التفكير اللي كاين في عند السياسيين. بخلاصه يا اخوان اشنو ممكن انك دير الا تعطلك الجنسيه؟ كاينين جوج حوايج. حيدوا علينا هذاك المحامي اللي بزاف الناس كدير ملي كتسالى 3 سنين. تعلم واحد الحاجه يا اخي الكريم، انت عارف بانه الجنسيه كتعطل على الناس بزاف، ممكن انها تعطل عليك، ممكن انها ما تعطلش، يعني 50% 50%. انت كنتي غدير محامي باش تسرع الجنسيه ديالك، دير محامي في الاول. نصيحه، احسن نصيحه هي هذه. علاش؟ حيت بزاف الناس منكم، وهذه راه وقعت لواحد 90%، كتدفع الدوموند وكيعاود يعيطوا لك يقول جيب لنا الورقه الفلانيه راه ما وصلتيهاش لينا وراه ناقصه ولا شي حاجه هكا. هذيك التعيط اللي كيعيطوا لك هي اللي كتعطل الجنسيه. انت باش ما تعطلش دير محامي في الاول، هو اللي تكلف لك بالضمانده ديالك، هو اللي يعمر لك الوراق، هو اللي يدفع لك الطلب كامل باش يدفع لك الاوراق كاملين من الاول حتى الاخر. الا هو ضبط لك الامور ديالك في الاول راه ما غيعاودش يعيطوا لك مره اخرى، وغادي تكون يعني ربحتي وقت وغتخرج لك في الوقت ديالها. وفي حاله كاع ما خرجتش لك في الوقت ديالها هو اللي مكلف لك بالضمانده، هو اللي غيعاود يكسب ليهم. لذلك انت من الاحسن دير محامي في الاول. الا عجزتي وقلتي ما تعرف تقدر تخرج ليا قبل الوقت، ولا تقدر تخرج ليا في عامين ولا في 3 سنين، علاش نمشي نخسر على الفلوس على محامي؟ في هذه الحاله الا بغيتي تسنى ممكن انك تسنى، ولكن راك مريسكي. الا عيطوا لك وغير ناقصه شي ورقه راه غتعطل عليك الجنسيه، وفي حاله ما انه تعطلت عليك ممكن انك تمشي عند محامي باش دير واحد رساله ديال التذكير، كيسميوها هنا بالايطاليه ليترا دي سوليشيتو، يعني ليترا واحد الرساله كتعاود تذكر بها البريفيتورا ولا وزاره الداخليه بلا انه راه الدومانده ديال طلب الجنسيه راه تعطلت عليا وخاصكم يعني تخرجوها ليا، راه الوقت القانوني سال لكم. حيت هما قانونيا على حساب القانون، انا اخوان راه قريتو واللي كيتفرج في الاخبار الايطاليه يوميا، راه نهار خرج القانون ديال انه الجنسيه غدوز من 4 سنين ل 3 سنين، راه مشيت للجريده الرسميه وقرات لكم القانون. هذيك 3 سنين اللي كيقولوا عليها راه 3 سنين اقصى حد اللي عند وزاره الداخليه باش تخرج الجنسيه. ماشي كتقول لي مدوزوا 3 سنين عاد خرجوها، لا، خلال 3 سنين خاصكم تخرجوها. ربما يخرجوا لك في عامين، وربما عامين ونص، ولكن ما خاصهمش يفوتوا 3 سنين. لذلك انت كدير هذه الليتيرا وهذه الرساله ديال التذكير اللي هي مهمه جدا، وخاصها تكون مكتوبه من عند محامي اللي هو خبير بالقانون ويكتبها مزيان ويصيفطها، ولا كان كاتبها محامي راه كتكون عنده واحد القيمه اكثر. لذلك يا اخوان كاين طرق اخرى اللي هي اكثر نجاعه، من بينها تمشي للمحكمه ديال الطار، يعني المحكمه الاداريه اللي تكون في المنطقه ديالك. كاين الطار ديال لاتسيو، كاين الطار ديال توسكانا، كاين الطار بزاف ديال المحاكم الاداريه اللي كتمشي ليها وهي كتعطي اوامر لوزاره الداخليه والبروفيتور، كتقول لها هذا السيد راه تعطلت عليه خرجي ليه ديالو، هذا امر من عند المحكمه. هذا كيكون واحد الحل افيكاش. ولكن يا اخوان ملي كتمشي للمحكمه راه كاين محامي وكاين مصاريف اخرى، لذلك ما ننصحكمش بها انا. الا كانت تعطلت عليك الجنسيه واحد 5 سنين ولا 6 سنين، ديك الساعه الا مشيتي للمحكمه الطار راه غادي تاخذها. لذلك كيبقاو هذو هما الحلول، ولكن احسن حل يا اخوان كيبقى هو انك دير محامي في الاول. راه اللهم تسبق المحامي قبل، ولو تولي تمشي عندهم من بعد 3 سنين ولا 4 سنين وديك الساعه كتكون ديجا حركتي بزاف ديال الوقت. اخوان اش بان لكم في الحجر الصحي على حساب السن؟ يعني الناس اللي عندهم اكثر من 70 سنه نديروا لهم حجر صحي، فيما يخص الناس الاخرين نخليهم يدوروا. هذه الفكره هي اللي جبدت الصداع، وكان نقاش كبير اليوم في ايطاليا، والسبب هو داك الشيء اللي كتب جوفاني توتي رئيس جهه ليغوريا. هذا هو التويت اللي كتب اخوان في تويتر، كتب لانه كيألمنا بزاف الناس كتوفى بهذا الفيروس، ولكن خاصنا ناخذوا بعين الاعتبار هذه الارقام. قال لي من البارح عندنا في ليغوريا 25 وفاه، كاين فيها 22 واحد اللي هو كبير بزاف في السن، يعني فايتن 70 سنه. الناس اللي الاكثريه ديالهم في المعاش، يعني في البنسيوني، وغير مهمين في الاقتصاد الوطني، ولكن خاصنا نحميوهم. الاخوان هو كتب واحد الكلام اللي صراحه ديك الكلمه غير مهمين في الاقتصاد الوطني، يعني دارت عليه واحد الصداع نهار كامل هما داويين عليه دواو عليه. يعني في تويتر يا اخواني الا مشينا نشوفوا الترند ديال تويتر، طوتي هو الثالث،
يعني قبل ما تبداو يلعبوا الماتشات ديال اليوم كان هو الثالث اللي اكثر موضوع كيدويو عليه في ايطاليا وفي تويتر، دواو عليه في التلفازه، دواو عليه في الراديوات. لذلك هذه الكلمه غضبت بزاف الناس. الحاجه الاخرى اللي غضبت الناس هو انه اشنو باغيين يديروا. يعني الا كنتي كتقول لنا الناس الكبار كيموتوا في السن، اشنو هو الحل؟ الهضره اللي كانت كدور يا اخوان هو كيتكلموا على يديروا واحد الحجر الصحي للناس اللي عندهم اكثر من 70 سنه. يعني الا عندك اكثر من 70 سنه ممنوع عليك انك تخرج، وهذا الشيء للناس اللي عندهم 70 سنه والفوق ما مقبلينوش. يعني انا كنسمع ناس في الراديو يا اخوان ايطاليين، حيت هذا الموضوع كانت الهضره عليه حتى وسط الاسبوع اللي داز، ناس اللي كيعيطوا تيقولوا انا الام ديالي ساكنه في روما وانا ساكنه في ميلانو وكاين الفيروس كيدور بزاف، كنعيط لها كنقول لها تجي عندي العروبيه اللي الناس ما كايناش وداكشي، تقول لها لا انا باغا نبقى في المدينه ديالي، نبقى نشوف الاصدقاء ديالي ونبقى نخرج نتقدى ونعيش الحياه ديالي. يعني واخا تعادى واخا تريسكي بحياتها، مع العلم انه الناس اللي عندهم اكثر من 70 سنه النص ديالهم يا اخوان اللي كيدخل الانعاش كيتوفى، النص الاخر كيفلس من الموت، ولكن النص ديالهم كيتوفى يا اخوان. يعني كنتكلموا على الناس اللي كيمشيو للانعاش، ماشي النص ديال الناس اللي كتمرض بالفيروس كتوفى. ورقم اخر اللي يعني تكلم عليه حتى الطوطي هو انه 95% يا اخوان ديال الناس اللي توفات في ايطاليا بالفيروس 95% راه عندهم اكثر من 75 سنه. لذلك يا اخوان من بعد ما نتصدع بزاف على الكلام ديال الهضره اللي قال طوطي، شرح بلا انه كان خطا من السيد اللي هو كيتكلف ليه يعني بتدبير تويتر، وهذه صراحه كل عام ما قالهاش، كون قال لي مرة غلطت وسمحوا لي وسالت تما، ما يبداش يقول بلا راه السبب ديال السيد اللي مقابل لي التويتر وداكشي. المهم شرح بلا انه هو كيقول علاش كنسدوا المدارس باش نحافظوا على الصحه ديال الاطفال والناس اللي كبار في السن، علاش حتى هما ما نهتموش بهم ونديروا لهم قرارات اللي يعني تحميهم حتى هما. ولكن اللي كرد عليه اخوان هو يا بيير لويجي لوباكو اللي هو يعني المسؤول عن القطاع الصحي في البوليا. قال لي اش كيعني بهذا الشيء؟ نجمعوا كاع الناس اللي عندهم 75 سنه ونسدوا عليهم في شي بلاصه؟ اش غيبقاو يديروا؟ زعما كاين باش نحافظوا عليهم خاصنا نحبسوهم؟ شكون غيدي لهم الماكله؟ يعني كيفاش غيديروا يكملوا حياتهم؟ يعني يا اخوان هاد الهضره ما كيجبدها شي سياسي ولا كيجبدها شي صحفي في الراديو ولا في التلفازه ولا في المواقع يعني ديال التواصل الاجتماعي كينوض الصداع. هذا الموضوع حتى شي واحد ما تقبلوا انك دير حجر صحي للناس على قبل السن ديالهم. يعني عندك 70 سنه اكثر من 70 سنه نحبسوك، هذا الشيء راه كلشي كيرفضوا. فيما يخص الحاله الوبائيه في ايطاليا اخوان راه كنتكلموا على تقريبا حوالي 30,000 اصابه، يعني كنتكلموا على 26907. العدد الاجمالي اخوان كيقفز كيولي 709,000. فيما يخص العدد الوفيات اليوم راه كينقص شويه مقارنه بالامس، ولكن راه كنتكلموا على رقم اللي كبير 208 الحالات ديال الوفيات. العدد الاجمالي كيولي 38,826. فيما يخص الناس اللي تشافات اليوم الرقم نازل مقارنه بالامس، يعني تقريبا النص، كنتكلموا على 2954 والعدد الاجمالي راه قريب من 300,000. فيما يخص الناس اللي كتلقى العلاج حاليا في ايطاليا راهم 378,000، اي بزياده ديال 26,000 شخص مقارنه بالامس. العدد ديال التحاليل فهو كالاتي: اليوم ناقص بزاف يا اخوان، كنتكلموا على 183,000، ماشي ناقص بزاف، ناقص بزاف مقارنه بالامس. البارح كانوا 215,000، والنسبه ديال الاصابه كترتفع، كتولي كل 100 تحليله كنلقاو فيها 16 شخص اللي هو بوزيتيف، اللي هو رقم يا اخوان اللي ماشي نازل، راه كل 100 تحليله كنديروا فيها كنلقاو فيها 16 واحد اللي هو بوزيتيف، يعني كنتكلموا على رقم كبير بزاف. فيما يخص الانعاش والسبيطارات، في الانعاش كاين 1939 شخص، كيتزادوا في اخر 24 ساعه 96 شخص. فيما يخص المستشفيات يا اخوان كنتكلموا على حاليا اللي في المستشفيات راهم 18,902، وهذا الرقم كيتزاد مقارنه بالامس ب 936 شخص. فيما يخص يا اخوان توزيع الحالات حسب الجهات فهو كالاتي: لومبارديا في اخر 24 ساعه كتسجل 8607 الحالات، فيها ميلانو 3695، بريشا 463، مونزا بريانسا 1195، فاريزي 1238، بافيا 434، كومو 485، اولاكو اللي فيها 291. فيما يخص البيمونتي سجلات 2024، تورينو فيها 1240، كونيو فيها 271. فيما يخص كامبانيا عندنا 3860، يعني حوالي 4000 حالة في كامبانيا. نابولي كتسجل 2431، كازيرتا 574، وساليرنو فيها 496. فيما يخص الفانيتو عندنا 2300، التوزيع ديالها: تريفيزو 324، بادوفا 541، فيرونا 374، فيشنسا 580، وفينيسيا اللي فيها 269. ليميليا رومانيا 1756، بولونيا 536، راجو ميليا 284، مودينا 309. فيما يخص لاتسيو عندنا 2351، روما 1726، فروزينوني 245، وفيتيربو 324. توسكانا كتسجل 2379، فيرنس فيها 750، بيزا 287، اريتسو 226، بيستويا 290، براتو 220، ليفورنو 217.
ليغوريا كتسجل 736 فيها جينوفا اللي كتوصل ل 389. سيشيليا فيها 1095. باليرمو 277. كاتانيا 316. فيما يخص بولي كتسجل 680 حالة، فيها فوجا اللي فيها 227. فيما يخص الترينتينو التو أليجي عندنا 744، فيها الترينتو 210 وبلسانو 534. ليماركي عندنا 683. فريولي فينيتسا جوليا 403. لابروتسو 489 فيها لاكويلا اللي فيها 224. أومبريا 768 فيها بيروجا 509 وتيرني 201. سردينيا فيها 399. كالابريا 245. فالي دوستا 135. بازيليكاتا 150. والموليزي 101. وكنذكركم انه لا ما قريتش المدن الاخرى بروفيشات اخرى حيت ما واصلش ل 200، حيت الا جيت نقراهم كاملين يا اخوان غنتعطلوا بزاف. فيما يخص الحاله الوبائيه في المغرب فهي كالاتي يا اخوان: في اخر 24 ساعه كنسجلوا 3460، والعدد الاجمالي كيرتفع كيولي 222000. الناس اللي كيتم الاستبعاد ديالهم اليوم راهم 17762. فيما يخص الناس اللي كتشافى في اخر 24 ساعه راهم 3038، والعدد الاجمالي كيولي 184000 حاله شفاء اللي رقم ممتاز. فيما يخص للاسف الناس اللي كتوفى رقم كبير بزاف، كنتكلموا على 67 شخص كيتوفى في اخر 24 ساعه، الله يرحمهم، والعدد الاجمالي كيفوت 3700. فيما يخص الناس اللي كتلقى العلاج دابا راهم 34469. توزيع الحالات حسب الجهات فهو كالاتي: الدار البيضاء 16100، الرباط سلاقنيطره 633، الشرق 567، سوس ماسة 295، طنجة تطوان الحسيمة 205، مراكش اسفي 153، بليملا الخنيفرة 123، درعا فيلات 119، فاس مكناس 91، العيون الساقية الحمراء 91، قول مواد 41، والداخله والذهب 36. بهذا يا اخوان كنكون وصلنا لاخر الحلقه، تهلاو في ريوسكم والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.